الله يسعد الصباح. هذا نهار السادس في الرحلة ديالنا ان شاء الله. المهم فقنا بخير وعلى خير عاوتاني، فطرنا مزيان كيف العادة. دابا ان شاء الله وجدنا المسائل ديالنا باش نشدو الطريق، ولكن دابا غادي نمشيو نتلاقاو مع شي ناس تعرفنا عليهم البارح، تلاقينا معاهم الفوق في الجبل. بالنسبه للبرنامج ديال اليوم ان شاء الله غادي نزورو 3 ديال البلايص. المهم بعدا كاينين 2 بلايص والثالثه يقدر. the first place we will visit بريكسن. هي واقيلا هي واحد المدينه بريكسن، سميتها بريكسن واحد المدينه. المهم نشوفوا نوقفوا تما نشوفوا واش كاين متشاف. und the second توبلغاسي براكسا فيلتسي. هادو عباره عن بحيرات. ايوا نتمنى انا والفيديو ينال الاعجاب ديالكم عاوتاني ان شاء الله، وما تنساوش تدعمونا، سبسكرايب، لايك، كومنتير. احنا دابا الاخوان يلاه وصلنا للمدينه، غادي نمشيو نتساراو شويه نشوفوا نكتشفوا هاد البلاصه. يا هاف ماي ماسك. ايوا من بعد نكملوا الطريق لدوك البحيرات اللي قلت لكم. يا شنو نبداو من نتوما كتشوفوا الورود، واحد 2 كنيسات الا كيبانوا لكم. المهم غادي نحاول نصور لكم شويه من هذه المدينه، خليكم معنا. المهم دابا الله سالينا الدوره ديالنا في هذه المدينه، وشرينا الايس كريم حيت شي 3 ايام ولا 4 ايام هذه ما دقناه. ايوا نرجعوا دابا للطوموبيل باش نكملوا الرحله ديالنا. دابا غادي نمشيو لدوك البحيرات نكتشفوهم، وحتى نتوما تكتشفوهم معنا من طبيعه الحال. هانتوما الاخوان كتشوفوا من بعد ما ضربنا تقريبا 1 ساعة ونص ديال الطريق من الكومبينغ، وصلنا لواحد البلاصه هنايا. كما كتشوفوا منطقه جبليه، وهنا واحد الكنيسه قديمه واقيلا كتبان ليا قديمه.
احنا دابا وصلنا اول بحيرة. دابا غادي نضربو دورة على هاد دورة كاملة على هاد البحيرات، تقريبا ساعة اللي غادي تاخد لنا من الوقت. احنا دابا وصلنا اللاك الثاني. هذا ما عمرش بزاف، ما كاينش بزاف د البشر. دابا واقيلا غادي نمشيو ناكلو شي حاجه، نتغداو ونمشيو للكومبينغ باش نرتاحو، حيت صراحه اليوم عيينا شويه، حيت البارح تمشينا بزاف، تقريبا شي 6 سوايع ديال الطريق. المهم نمشيو ناكلو شي حاجه ونمشيو للكومبينغ.